أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأهلا وسهلا بكم إلى نشرة جديدة من نشرات أخبار الدار، يقدمها لكم بن المتكلم. انتهى قبل قليل اجتماع الطارئ الذي جمع أبي وأمي للتباحث في أمر استخدام خادمة لبيتنا تقوم بأعباء تنظيف وترتيب بيتنا وشؤونه المختلفة. وبعد عدة مشاورات ومداولات اتخذ والدان الكريما قرارا حاسما إحضار خادمة لبيتنا ترانا وتخدمنا وتحنو علينا. وجاءت خادمة ريتا، ويا ليتها ما جاءت. جاءت وانقلب بيتنا رأسا على عقب، تغيرت لغتنا وأصبحنا نقول لمن يتصل بنا هاتفيا: يسأل عن أبي أو أمي. الو بابا ما في، هو يروح عشان يجيب الفلوس. نعم أعزائي المشاهدين